وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا. أعطوك هذا الموضوع. نسأل الآن طبعا نترك الميكروفون لشيخنا فضيلة الشيخ علي بن مطر وعمر يتكلم عن خطرة إيمانية حول مكانة العامل في الإسلام. تفضل شيخ. صلحونا على الإطلاق. الحمد لله رب العالمين. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد. كلمتي إليكم أيها الأخوة الكرام على حسب اختيار الأخوة متعلقة بمكانة العامل أو العمال ومكانة العمل في الإسلام. سوف أتطرق بكلام مختصر، كلام فقهي شرعي، فأقوله بالله التوفيق ومما حث عليه ديننا الحنيف، حث على العمل ورغب في الإنتاج وتعمير الأرض. هذه قضايا شرعية إنسانية، ورغب في السعي في طلب الرزق بألا يكون الإنسان على غيره. ومن أجل هذا السبب حذر الإسلام من الكسل، حذر من الخمول، بل وحارب البطالة. يقول ربنا تبارك وتعالى في كتابه العظيم: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. ابتغوا من فضل الله في العمل، في طلب الرزق، في صلة الأرحام، في التعليم، في طلب العلم، في صلة غيرها. كذا أمور أو مجالات كثيرة ومتعددة. ومن رحمة الله تبارك وتعالى وفضله لتحقيق ما أمر به الإسلام، أمر بالعمل وأمر بالإنتاج وأمر بتعمير الأرض. من فضل الله عز وجل أن هيأ هذه الأرض للعمل بأنواعه وطرقه، كل أنواع العمل، من زراعة ومن صناعة ومن تجارة وصيد. هذه تسمى عند أهل الاختصاص أمهات الأعمال، وما يتصل بها من مهن ومن حرف ومن وظائف وحتى مؤسسات. ولا يخفى على الجميع أن لدينا اليوم في بلداننا ومجتمعاتنا مؤسسات تخدم قطاع الزراعة، مؤسسات تخدم قطاع التجارة، وهكذا. يقول ربنا تبارك وتعالى: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. سبحانه. فهذه الأرض ذللت للعمل وهيئت للعمل وللتنقل وغير ذلك. فهذا من فضل الله سبحانه وتعالى بعباده وبالإنسانية. ورد عن نبينا صلى الله عليه وآله وسلم أحاديث كثيرة فيما يتعلق بفضل العمل والحث على العمل، أن لا يكون الإنسان عالة على مجتمعه، بل حتى أن لا يكون هذا الإنسان عالة حتى على أبويه عندما يصل إلى سن معين.
من ذلك قول النبي عليه الصلاة والسلام: من أحيا أرضا ميتة كان له فيها أجر. أحيا الأرض الميتة بماذا؟ على الغالب بالزراعة ونحوها. المهم أرض ميتة فأحياها، فله بذلك أجر وثواب من الله تبارك وتعالى. هذا فيه ترغيب العمل، بأن يكون الإنسان أداة إنتاج وأداة عمل في مجتمعه، ما يكون عالم. أيضا قول النبي عليه الصلاة والسلام: والله لأن يأخذ أحدكم حبلا فينطلق إلى هذا الجبل فيحتطب من الحطب فيبيعه فيستغني عن الناس خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو حرموه. خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. قال عليه الصلاة والسلام أيضا: إن قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة، والفسيلة معروفة صغار النخل. إن قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فإن استطاع ألا تقوم حتى يغرسها فليغرسها. هذا ديننا مع قيام الساعة، أهوال القيامة. إن استطاع أن يغرس هذه النخلة ربما ما يستفيد منها أحد، ولكن إنه الأمر بماذا؟ الأمر بالعمل، وأن يكون كل فرد في المجتمع عضو نافع يبني ولا يهدم ويعمر. بارك الله فيكم. جزاك الله خير شيخ والله على هذه النصائح، وهي طبعا خطر جميل. معلمين وربنا فاضل موظفين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها